Bonsoir les Madeleines, comme d'habitude, أنزل في good morning. راح ندير لكم من فيديو شابة بزاف عندها اكسبريسيون بزاف قبيحة. C'était un film de Bruce Willis. لو رياليزاتور والله ما نعرفو، بصح على بالي رياليزاتور صحيح، ماشي جيمس كاميرون، ماشي ستيفن سبيلبرغ، مي حاجة قوة. من بعد لا بروشين فيديو نحوس عليه نقول لكم شكون دارو. انا شوي سانسار ما نكذبش. C'est une histoire véridique inspirée par l'histoire. Erwan, dans les années 94, il y avait un conflit entre le Congo avec le Congo belge, parce que c'est les Belges qui les حكموا le Congo. C'est un pays très riche, فيه البترول وفيه الديامون، surtout الديامون. هو كان حكموا بوموتو. بوموتو c'est les Belges اللي داروه باسكو قتلوا كينشاسا، c'est la capitale en 64 ou la 63, je me souviens pas, les années 60. Les Américains داروا un coup d'état, قتلوا le grand révolutionnaire et rebelle. C'était rebelle في دماغه ماشي سلاح. C'était un grand politicien, c'était un avocat, il s'appelle Lumumba. Lumumba c'était un Congo même Kinshasa, c'était un avocat révolutionnaire. C'était l'opposition à le dictateur. الحق قريب يلحق البوفوار مسحوه، قتلوه لي زاميريكان، داو لو كو ديطا مع لي بلج، باعوه لي بلج قتلوه اكزيكوتي في واحد البلاصه هو مرتو وولادو. سيتي ان سافون كيما نقولوا، ان سافون لا ريفوليسيون، عالم خو. سيتي ان اوراتور، يعرف يهضر مع الغاشي، يعرف يجبد الناس، يعرف كدا. دا قتلو، قال لك كيف حنا تما بلا دريش يجيو ياكلو فيها. ولي بلج ما استعمروش الكونغو، دخلوا بحال لي مرسونار، كانوا يبعثوا لي بير بلون زعما يدعيو الدين ويديروا لي سبيوناج ويجيبوا الخبارات واش كاين لي ريشات كدا. منا ما دخلوا لي مرسونار، رجعوا يدوا البلاستيك ويقطعوا لهم يديهم. يخدم البلاستيك بور لي بنو، باسكو كانت عندهم لا ماتيير بريمير تاع البلاستيك، تاع لو بلاستيك ولو كاويتشو، بليتو لو كاويتشو كانوا يخدموا به لي بنو هذاك الوقت. نهار فتحت لا ميزون فورد دي ستي اون 1800 وما تبدات بالعقل. ومن بعد حكبتها بوموتو سي لي بلج اللي حطوه باسكو سي ان ترات. يقولوا لو ديو دو كونغو هاباك سيد مهبول كتر من قدافي، عايش لا بيل في كدا منا. سيتي كالكان طري موفي، ما عنده حتى سافوار، داس هالكو طلع جينيرال حكم البلاد. ومن بعد جا كابيلا سيتي لي لاف تاع دو تشيكيفارا. C'est un rebelle, c'est un révolutionnaire aussi. Il est de l'Argentine, c'est un médecin. تلاقى مع فيدل كاسترو كوانسيدونس dans un casino hôtel. وسط نظماتك تكيف السيجار عليه باسكو كان في الجبل كاين ناموس. لا في لابي دو كوشون في لي مونتال دو نسيت نقول لك اسمهم لي مونتال صغيره مايسرا. داروا لابي دو كوشون، دخلوا واقيلا 85 بيرسون دون ان يوت معمر بالسلاح، دخلوا طلعوا تالمو كان عندهم كونفيونس في نفوسهم، طيحوا البوفوار تاع كيوبا. بعد حكم مينيستر لا ديفونس، بعد باعوه باسكو سيتي با ان كيوبان. و تشيكيفارا سي سون سورنون، تشيكيفارا لو تشيكيفارا مون كيوبان سي لي بيوني باسكو هو يمشي بالحفا باش ما يعياش، وكان يكونسيرفي الصباط تاعو باش ما باسكو يافي با لي موان، يربطو يحط الكوطاس تاعو ويمشي ويتكيف السيجار. سيتي نازماتيك باش يهرب بالناموس. سيتي لي لاف تاعو بوموتو. ومن بعد بوموتو عاود دخل الكونغو، دار ريفوليسيون، طيح سيتي كابيلا بلوتو، طيح بوموتو. من بعد بوموتو زادو خدموا له خدمه لي زاميريكان، قتلوا الكارت كور تاعو. وندير لكم هذا الفيلم وقال لهم واحد الكلمه قبيحه بزاف.
بعثت كانت اون اجون تاع لاسيا تخدم ميدسان سون فونتيير، الى انفيتري في لاسيا. بعتوها باش باسكو البلاد تخلطت، خافوا بالك باسكو الباسبور امريكان مكتوب في الباج تاعو شاك سيتويان امريكان كلكو سوا سا فونكسيون ولا ميم اس دي اف امريكان كون فكاش بلاد عنده الباسبور امريكان، تحكموا لا دياري بعثوا قوجا ان فلوت، بعثوا لا فلوت كومبليت جيبو. هذه قانون في الامريكان، راحوا باش يجيبوها لي فورس سبيسيال سي دي كوموندون. لا فيه بريس ويليس هو اللي قابض لي كوموندون، دونك زعما هو الشاف تاعهم. بعدها قاتلونا وقاتلو ما نجيش معاكم، قاتلو حتى تجيبوا لي معايا دي مالاد نديهم معايا نخرجوهم نروحوا لنيجيريا لا فونتيير كاميرون بلوتو، باش يهربوا من تم يجدوهم لي امريكان. قاتلو قال انا اللي ماشي ما يقدروش يمشوا نخلوهم، ما نقدروش نجيبهم باش ناكتيفي باسكو كاين يتبعوا فيهم لي روبال. بعد قعدوا دوك لي مالاد اللي ما يقدروش يمشوا تقعدوا في ليغليز. بعد هدر معاهم الباباس قال لهم سي لا ميزون دو ديو، ما خافوا والو، نورمالمون يقادروا لا ميزون ديو. قبل ما يغلق الباب واش قال بريس ويليس؟ قالوا كو ديو فو بينيس. واش قالوا بريس ويليس؟ قالوا ديو الى ديجا كيتي لافريك. اكسبرسيون كبيره، ديو الى ديجا كيتي لافريك، اي حاجه كبيره هذه. السلام عليكم، اونفار لي مادلين.